السلام يا جماعة، جانكم فيديو جديد على قناتنا باليوتيوب. امين معكم امين على قناتنا باليوتيوب نوت امين جيمنج. اليوم يا جماعة باش نعرض لكم بيس 2020. هذه اللعبة اللي برشا عباد يحبوها واللي عملت ضجة كبيرة. اليوم يا جماعة باش نجربوها، وانا يعني بديت لعبت فيها، سجلت مقطع لكن صارت مشكلة بالصوت وحكيت هذيك، يعني واحد اخ سجلش الفيديو. اوكي يا جماعة، كما تشوفوا عندي مارادونا. باش حاجات يا جماعة، فاتتكم الحلقة اللي فاتت عملنا باش حاجات لكن سجلتش على غلب. اوكي يا جماعة، باش نفتتحوا الحلقة، نفتتحوها بكش باكاج باكج ايجنت سبيشال. اوكي يا جماعة، خلينا نشوفوا شنو يمكن يطلع لنا. حبيبي 107 شخص، يعني اقل حاجة يا جماعة 75. ممكن يا جماعة زيادة انه يطلع لنا صورة الاساطير: ميسي، انيستا. واش يا جماعة، ليتس جو نفتحوا الباكاج. هذا الباكاج يا جماعة، هذا الباكاج اللي باش نفتحوه. طريقة الفتح اسطورية بصراحة. في انجلترا حاس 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 الارسنال. شكون يا جماعة؟ اسوأ حارس بالتاريخ، انا من نفسي نقوله. لكن يا جماعة هو مساوي للحارس اللي عنه، توقعت يجيني اقوى، حسن بيه شوية التشكيلة كذا الغالب يا جماعة. كي يا جماعة الظاهر انهم عطاونا 300 بوينت. ليتس جو. طول نحلو نفتحو الباكاجات، باش يطلعلنا حاجات خرافية. لحظة يا جماعة، لحظة نشوفو. ممكن يا جماعة زادا نخسر 250 بوينت، باش يجيني أسوأ لاعب. أسوأ لاعب 80. لا، منشن خاطر. قولكم يا جماعة شنو باش نفتح. كما تشوفوا يا جماعة، شنو هيكم التشكيلة اللي عندي. التشكيلة متاعي ضعيفة دفاعيا، يعني نحاول الباكاج، نحاول انه يطلع لي يا اما ديفونسور يا اما let's go، اما هذي باش نحاول انه تساعدنا. يا جماعة طول تويكا ننطلقو نحلو باكاج متاع 100 بوينت، وبعد مباراة نحلو باكاج مباراة باكاج 3 باكاج وزوز مباريات.
let's go. ان شاء الله يا جماعة يجيني ميسي. اوكي، الدوري الانجليزي، ارسنال، لاعب ذهبي فوق 70، 81. اوكي يا جماعة، مش خايب، ممتاز. لا، نلعب مباراة بالك نحلو باكاش. let's go. لاعب اللي يجيني MR. اوكي، بلاصتو ممتازة، ناقصني يجيني حارس زد. هيك باش نحطو في الاحتياط خاطر حارس ممتاز. and let's go على المباراة. نرجع للطور الخاص بنا، هو كامباني، نلعب في العموم. let's go على الجيم. تشكيلته ظاهرة قوية. wait. ديفونس خارق، حارس مجنون، هجوم نار. يعني عندي ما نقول، ما نجمش باش نخسر هكا ولا هكا، يعني من غير ما نحاول. لكن يا جماعة نتفائل خير، ممكن نفوزوا. عنا إمكانية الفوز على خاطر نحنا قويين شوية بفيفا. بيس المحلة بيس ما نش محترف جملة نوب، لكن نحاول. يا جماعة let's go. خويا خذ الكرة. let's go كونتر اتاك. اوه يا جماعة، هي طويلة، نتعلم نعدي باسيت. اوكي باسيل يا جماعة، شعرك انت هدف هذيك. يا جماعة بلانتي يا حكم، بلانتي.
اوكي بس صحيح يا اخي بس عندي بس صحيح. اوكي مو هدف والله حسيته هدف يا جماعة. شوف الإعادة. اوه قريبة قريب. ثالثة ثبت ثالثة ثبت ماتشين ما خطرتليش. ثالثة ثبت. يا جماعة بس لو كنت تسديدة صحيح. ويا جماعة اللي ما يعرفش انه بيس موبايل ماهيش كيف بيس على البلاي ستيشن والاكس بوكس. هذه كما نقولوا نحنا ماي كلوب. جاست ماي كلوب. ما فيش طول القصة والحكاية هذيك ولا بي ليجند. فما حتى شيء من هذاك. فما كان واحد ماي كلوب انك تفتح باكجات وواحد هكا. فيش كيف العادة اللي مستانسنا بيهم جينا ذوك. جي قدامي الجوار نتاعي يعيقني. صوتيش هذا. كان مش الحاس. والله مباراة نار. توقعتش اني نجم نصمد حتى شوية. قريبة والله قريبة الماي هذي يا جماعة. والله مباراة مشتعلة.
ويا جماعة الحارس هذاكا أسطورة، نحتاج لحتى حارس. اوكي يا جماعة باش نعمل تغيير كما تشوفوا. صحيح جواتي كل تعبوا باش نعمل تغييرات استهبالية. هيك كهاديك باهي قد هاديك سيجي لهني للبي. let's go. عملت تغييرات. هو فات المباراة وهو ما طلبش يخرج. هدف في آخر الدقائق، في الدقيقة 92 هدف الإنقاذ. 3 نقاط صعيبة ياسر، متوقعتش. أوه أوه يا جماعة والله 3 نقاط صعيبة صعيبة بمعنى الكلمة. let's go يا جماعة، نفتحوا باكاج. let's go. let's go يا جماعة، نحل باكاج. agent با ندفع سني يا جماعة. قولوا ان شاء الله ميسي، ان شاء الله ميسي يا ربي ادهولي. اوه علم انجلترا من الارسنال وربي عرفته شكون. اه ديفونس 77 ممتاز. لعبوا مباراة ثم فتحوا باكاج. يا جماعة كم فتحوا باكاج نلعبوا مباراة، خاطر نلعبوا مباراة فعلا باللعيبة خير من نلعبوها من غير لعيبة. في اسبانيا يا جماعة، اسبانيا. اوه شكون مش تشتيقي لما شكون سايسون؟ لا نيتو 82. اوكي حارس 82 مش خايب. let's go. تشكيلة حارس ممتاز. الدفاع 77.
سكوتا كان جدول الاحتياط. أو يا جماعة هذا نجم نحطوه هنا، تساوي 65. الأخ قديش هو؟ ل البي اي 64، يعني كان خليه حتى ذي أضمني. let's go. آخر مباراة. اوكي يا جماعة متنسوش لايكيت. let's go. المباراة خير. اوكي يا جماعة كان حشتكم بيا نواصل في السلسلة، متنسوش دعمي باللايك والاشتراك في القناة، وواحد طبعا حطيلكم في الديسكريبشن رابط الانستغرام تاعي، ادخلوله اعملوا له فولو. يمكن نهبطوا مسابقات ولا حكاية يعني في المستقبل، فقط تأكد من انك تكون مشترك. let's go على المباراة. اوكي يا جماعة اوكي بداية قوية يا جماعة. لايكيت بنفجر اليوم اليوتيوب باللايكيت أنا. let's go. دفاع صخر يا جماعة، دفاع صخر بمعنى كلمة، تعرفوا. يلا سيب شوي نسجل عليه. تو حارس كارفاخال، تشكيلته أسطورية. يا جماعة فيسا حارس أسطورة، أنا نقولها لكم أسطورة، ليجند. اوه ضاعت. let's go.
اوكي الشوط الاول وفيه الشوط الثاني ليتس جو. نسيت باش نعمل تغيير في التشكيلة. كي علي ذولي تشكيلة ممتازة. ليتس جو المباراة. واو باش نفف هذاك، خلطت علي في ثانية وفاك لي الكل. ارتورو فيدال. ليتس جو يا جماعة. واو كسر اوه صفى عليه يا اخي. ما كسر صحيح كفاءة أما مش صفى. عليه اللي بصدق كنت عنيف. بابلو ماي. تصدقوا يا جماعة نتيجة الماتش هذا تعتمد عليه هو كيفاش انه يعرف يسجل ولا ما يعرفش. على ذيك كهو انا مستحيل اني اسجل نقولها لكم. كانش بفرصة وحي الخيل مستحيل نسجل خاطر تشكيلته نمس كورة انهم يفكوا بالي في دقيقة. واو حارس اسطورة. ليتس جو يا جماعة لايكيت. فك واو حارس. وتعادل يا جماعة. كانت هذه نتيجة الماتش مع ماتش صعيب ياسر. اوكي يا جماعة متنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات ودعمنا بزر اللايك و متنسوش يا جماعة تهبطوا للديسكريبشن حاجة هامة ياسر انكم تشتركوا في الانستغرام متاعي. تعملوا على اخر تصوير لايك وكاو يا جماعة. يعني هذيك
من غير ما تشتركوا في الانستغرام، اشتركوا وكاو.